بابا اقول لك بقرة بقرة هاي هنا وين يوسف السفير؟ واحد ضربه طلقه. السيارات السيارات محلنا محلنا. ولك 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 المحل المحل. يا رب سترك يا رب يا رب يا رب يا رب. يبو يبو يا ابويا يا ابويا يا ابويا. وكم كتلة كتلة. محلنا محلنا. ضياء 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 والله غلط والله غلط. لك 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 لك. ضياء يبي ربع. فشت المحلات يا ابويا. ربي كتلة تقتلها. ما يموت ما يموت ما يموت. هاي 20 طلقه شو يسوي له؟ ما يموت في كتلة. والله العظيم. ليش انت طلع من المحل هو؟ ها؟ غلط قاعد يضرب عليها. ولك ولك ما تموت. تموت ما تموت. ايه وقعت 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 وقعت.